الصانع يا أستاذ رسالة، والله جل الصانع. يا سلام. جل الصانع. يا سلام. يا سلام. سلم. ونعم سلمك الله. رب اغفر لي. آمين يا رب يا رب يا رب. رب اغفر لي. يا عيني. اي والله يا رب. ولوالدي. الله. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. يا رب يا رب يا رب يا رب. میخوای بیان برات نگهش دارم؟ يا رب يا رب. ولا تزد الظالمين إلا تبارا. اون باید بدی آقای قاسمیان. این آخون بهشون نیست. الله أكبر. يا عيني يا عيني. الله أكبر لله الحمد. آل صلاة. بخون کیف کنی. بسم الله الرحمن سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله.